السلام عليكم صح عيدكم يعني سلام اختي بسمه اسمحوا لي اليوم مانيش مليحه ما نحبش تشوفوني ضعيفه ما نحبش تشوفوني مقهوره من عند ربي نحب نعطي لكم غير غير لي بوزيتيف ما نحبش ما نعطيكم واحد ال... واحد الطاقه سلبيه بصح وللاسف كاين ناس ربي خلقهم باش غير يعذبوا ناس فوق عذابهم انا اليوم صبحت لاباس عليا صبحت بخير وعلى خير الله يسلمك صحه عيدكم أه على بالي بلي اول مره تشوفوني نبكي هكا صافي بيان لونطون ما تونيش نبكي على جال وليدي راني يعني نبكي على الظلم راني يعني نبكي على القهر يا خوتي علاش قلت لكم الكلمه الطيبه ردوا بالكم راهي الكلمه الطيبه الداوي قلتها لكم شحال من مره الكلمه الطيبه تسلك عيال انا ملي راح وليدي حياتي تسقمت غير بدعاويكم والكلمه الطيبه برك كلمه وحدة انا ما تشوفونيش قويه هاك انا قادره حاجه دو تريبني نحكي لكم واش صرا اليوم انا نط على ربي ونبي لاباس الحمد لله وحده ربي جازيها ان شاء الله الله يعطيها ويمنيها دارت لي كابتور ديكرون الوحده المخلوقه مهم من اللي بدات حكايه وليدي هذه هي الانسانه الثانيه اللي تظلمني وتظلم الزوج ديالي و... والغباء تاعهم شوفوا الغباء يخي سبحان الله في الشريعة تاعنا كل حاجة بالشهود أي حاجة بالشاهد أرواحو أرواح تلايمو نحتاجكم نحتاجكم أرواح هكا أربعة وتسعين ما قليلة أرواحو طاقي وحباباتكم قولوا لهم بلي أم ياسر تحتاجكم نحتاجكم قاع دايرين بيا اليوم نحتاجكم حبابي قاع دايرين بيا على جال عدوة وحدة نسحق حبابي كامل على جال عدوة وحدة أنا ابتلاء ربي سبحانه ما ريبنيش بصح الكلمة ري يبني الظلم يريبني ما نقدرلوش انا الظلم انا كلش والظلم لا اله الله محمد رسول الله من حب يظلموني من حب نظلم الناس شوفوا الغباء تاع الانسانه هذه دوك انت كي تهضري هاد الكلام الحمد لله ما مش بزاف كاينه وحده وهذيك تبعتها قانونيا والعقوبه لهذه ثاني من اللي بدات حكايه وليدي راني شحال من عام ثمان سنين زوج عباد اللي هضروا داير دوك نقول لكم واش هضرات دوك ندير لكم كابتور للكونت ديالها تليمو تليمو خياتي طاقي وطاغي وكل وحده تعيط لصاحبتها نسحقكم أحبابي نسحقكم كيما دائما لقيتكم في كتافي نصيبكم في كتافي دوك تخيلوا نتوما هاد المخلوقه واش قالت قالت باللي ياسر يماه على بالها وين راه وهذه حكايه مفبركه يا ريت يا بنتي يا ريت باش منضلش نضلش نشم في فراشو يا ريت على بالي وين راه باش منضلش نبوس في الحوايج اللي كان يمسهم يا ريت على بالي وين راه باش نمشي كل ما يلحق العيد نخاف نروح نشري حوايج يا ريت على بالي بحي ولا ميت باش نعيش حياتي كيما خلق الله هذه وحده وما غاضتنيش على خاطر كاين الصبر تاعي أولو انه على بالي وين راه يا ريت اتمنى من الله نكون على بالي وليدي وين راه سواء حي ولا بعيد شرميت هذه وحده النقطه الثانيه شوفي واش كي درتي فيا شوفي واش كي درتي لي النقطه الثانيه مش من دراهم انايا درتهم على ظهر وليدي يرحم اللي خلقك ها مش من دراهم ناس من عفتهم يحسبهم اغنياء ربي في فيما قال مانيش حافظه الايه اكزاكت ومن عفتهم يبانوا اغنياء انا من هذاك النوع الحمد لله العفاف والكفاف هذا مانيش دايره باش نجبد به الهوى برك هذا الحمد لله يا ربي والناس هنا قاع يعرفوني انا كيفاش دايره حاجه ثانيه مولا بيتي اشرف من الشرف نعطيك لادريس اكزاكت نسكن في الرحمانيه بلديه الرحمانيه ولايه العاصمه اسمحوا لي خياتي بلديه الرحمانيه ولايه العاصمه حي 300 مسكن رقم الباب 19 ليطاج 4 العماره سي 2 العماره على بالك شكون فيها فيها عمومه اللي قلتي باللي راه عند عمو في فرنسا ما عندوش عمومه في فرنسا الحمد لله يا ربي عمومه سبع الخوه ربي يحفظهم ويخليهم تاج على راسي وراس ولادي خاوت راجلي معروفين في الرحمانيه مالين ذراع لو كان يحكموك يورولك لك الهضره اللي هضرتيها ما عندوش عمو في فرنسا عمومو الحمد لله دايرين بيا كي السبوعه من تحت حتى للفوق ساكنين كاع باتيمون وحده ورواحي لهنا هنا 300 مسكن وسقسي يقولوا لك صح عندو عم واحد برك في مفتاح مسكين ما داش سكنه كي رحلونا سوسيال الوحيد اللي ما عطاولوش هو وباقي والله غير ما كاين حتى عمو في فرنسا اللي قلتي يا سرة عند عمو في فرنسا الحاجه الثالثه اللي عندها دراهم ودارت دراهم مظهر وليدها عندي كرويطه ولله الحمد نهار تمشي عشرين يوم ما تمشيش ارواحي لهنايا قولي لهم دار ياسر مرفين وتشوفين بعدهم بعد هما يرجعوا عليك ماشي انا نرجع عليك ودوك نحط واش هدرتي ودوك نحط الاخر ديالك الكونت ديالك انا سييت نعيط لي ديالك كامل واحد فيهم ما رجع عليا حليتهم بيرجعوا عليا قولوا لي انت شكون هذا ما كان يا اللي على بالك وليدي وين راه انا دوك نقول انت اللي على بالك وليدي وين راه دوك انت تجبديهولي شتي هاد الحبابات شتي راني الف ديركت هذا وين درت الديركت؟ هذا وين عندي 3 مينوت درت الديركت لي فيو راني لحقت الف وشافوا دمعتي وشافوا كيف حرحرتيني وكفاش ظلمتيني انا مولا بتيتنا والمخدرات والعياذ بالله ربي يعف على كل مؤمن اللي بلا يعف ان شاء الله يا ربي اللي راه مبتلى بهذا الشيء الله يعف عليه ما نش نضحك عليكم صح انا مولا بيتي معروف ارواحي قولي بابا ياسر يا سيدي أكي حابه تشوهينا ما تقدريش نصير على نصيرنا شكون ربي من على خضري في وجهي مولا بيتي ما يحبش نعيطلو نعيط خضري في وجهه قلبك يخبرك احنا ناس يعرفونا امه محمد كاع تعرفنا والشعب الجزائري ماشي غبي ها هو اللي يخبروا قلبه دوكا دوكا على بالو اسكو راني نهضر الصح ولا راني نتورني نقسم لك بالله غير اللخرة فيهم هادو حباباتي اللي راهم دوكا يخزروا خياتي اللي يدعوني بالخير اللي يحبوا يعاونوني وانا لي ما على بالهم يا قلتي عليا درت دراهم على وليدي <applause> كيفاش ندير دراهم على وليدي كيفاش مشتاقة نشم ريحته ذو كنتي عبد جاية لي أنا حر حريني وفي العيد أنا نخمم على شهر جوا كيف يجوز عليا خدش شهر جوا زاد فيه وراح فيه والله غير نقول للراجل نقول له عادل كيفاش نجوز جوان على بالي وين راه وليدي انا على جل وليدي رقدت في الزنقه انا على جل وليدي ضيعت وليدي الاخر مسكين راه ازماتيك انا على جل وليدي مشيت في كوميساريات رقدنا في ليديفيزيونير رقدنا في الكوميساريات تمسخروا بينا بنات كل ماشي يقدرهم عالي اللي راهم يشوفو بصح سمعتك راني بعتلك في الخاص روحي السمعي انا تمسخروا بيا البنات صح ما غلطنيش خاطش ما تهمونيش والله يا خياتي رمضان يا رمضان وحده قعدتنا في لاري من سبعة تاع حتى للمغرب فطرنا بالماء وحنا نستناو فيها قتلنا على بالنا وين راه مع الاخر انتقمت من باباها وبعثتنا لواحد الدار تاع ناس مساكن باباها متلق يماها ورحنا لهذيك الدار وصدمت وبديت نقلب وحده بعثتنا الكروسيس تاع مخدرات <applause> مزيّة ومزيّة ربي حتى ولا كان يبيع على دروك بصح مسكين مهما كان غير شافنا عرفنا قالنا غلطوكم يا خوتي انا يا والله غير خاطيني الخطيفه ما نخدمهاش هو وترني حبت تفونجي فيه خاطر ما تزودش بيها خافوا ربي نحو عليكم هذا المرض نحو عليكم هذا المرض راني في ابتلاء خليني على بالي واش راني ندير راني حاكمه الابتلاء تاعي بدفه تاع ميزان دعوي الخير من جهه و... ونسعى باللي قدرني ربي من جهه سقسي ناس الصيف روحي سقسيهم كي جابو طوموبيل الراجل وش قال لهم نهار شافونا نضلوا حنا درنا ستوب رحنا ستوب حنا مشينا ابي حنا رقدنا في والنعامة لسقسي ناس النعامة يقولوا لك نقسم لك بالله غير سخانة تثقب طاح الطونو بيتا واحد سيدي كتر خير وأمبان كملناها لا رجلينا جاية تقولي لي درتو دراهم الحمد لله هم جيراني دي. عندي لي جيراني هم يعرفوني ندير دراهم انا على وليدي مات الدنيا كامل ما يجينيش في كلمة ماما اللي كان يقولها لي ثمان سنين ما سمعتهاش شبيك بيك انتي كيفاش طوعت قلبك وكتبتي كيفا كيفا طوعت قلبك وهدرتي هذيك الهضره كيفا كيف تتهمي راجل مومن طرواسون قاعد تحبو الدنيا والدين قاعد تبغيه عاقل لرزين مؤدب، انا مرتو انا مرتو واحد اخر في بلاستو راح وليدي من دار بابا وكان عندي ربي لي عالم واش يدير قسم بالله غير وقف معايا وما زالوا درك يقول لي نخسر عشا كيما ياسر وما نخسركش انت هذا تقولي عليه سطايلي حشاكم آه. لا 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 مطبخ وتدابير ام يحيى ما تقوليش ما تعمريش راسك هضره هضره دوك نبعث دوك دوك نحط لكم الكونت تاعها ونحط لكم واش هضرات نحط لكم كلش بركه ماما بركه من الحرف يا سيدي ما قادره قادر ديري تهضري كلمه خير السكتي الناس يتعاون فيا رامي حو... انا حابين نرسموه رامي يعاونوا بعثوا لي لي ديسان مازال برك ملحقناش لحقناش للديسان سوا سوا ناس راهي تدعي لي ناس راهي تقوم الليل الناس راهي انت لا راه عند عمو في فرنسا عمو مهنا معايا ما عندوش عمو في فرنسا ودرنا دراهم تخش روحي لا سيتي فايزي سقسي على بابة بشيرة ام ياسر تشوفي القربي تاع الترنيت اللي مازالو ساكن فيه الدوك مسكين حتى مرض بالسل بابا نوكل عليك ربي لك الله انا نمد وليدي والعمو في فرنسا يا ريت على بالي وين راح يا ريت هضرت مع وحده مصريه داولها بنتها قلت لها انت على الاقل رحموك قالوا لك هاي بنتك راهي عند فلان انا ما رحمونيش ما قالوا لي لا وليك لا وليك لا خلاوني هاك صح الشده في الفوق يعني واعتصموا بحبل الله هاك شده في ربي اسمحوا لي خياتي صح عيدكم ما كنتش حابه دوك نحط لكم الكونت ديالها نحط لكم واش هدرت ودوك بها رايحه نشتكي بيها غير على جال كي مولا بيتي ماشي كي قالت داروا دراهم خاطش علاش يعرفوني الناس الحمد لله راني عايشه في وسط الناس ما درتش دراهم وهربت با ما يشوفونيش الحمد لله عندي كرويطه الحمد لله يا ربي العفاف والكفاف ودك نحط الكونت ديالك للجيش اللي راه مورايا اه ماهوش مورايا حاشا حقكم فوق راسي الجيش اللي راه قدامي شوفيهم بعد زائد الشرطه باش ما تجرحو تجرحوا باش ما تزيدوش تستغسر تستصغروا تقول نكتب ونهضرهم بعد شوفي واش كي انا كنت خايفه مجوا وكنت حنخلي اللايف ما حندير في العيد ما كنتش حابه نغبنهم كنت حنخلي حتى كي الحق جوان احتاجهم كتر خيركم خياتي هاو حقكم فوق راسي ما ننساش خيركم وعند ربي نشهد لكم طيبات شوفي كلمة نحبك يقولوها لي 300 400 ألف مرة في النهار جيتي انتي تتهمي مولا بيتي ها جارتي ها هي ها جارتي قالت لك نعرفوهم حرام عليك ربي وكيلك انا ما غاضني والو انا الزوج ديالي بعد ربي هنا فوق راسي من حق من حق حتى واحد يتوشح من حق حتى واحد مهما كانت صيفته راجلي من حق حتى واحد يتهمو خاطش مؤمن وليد فاميليا والحمد لله الناس كاع تعرفو شتي على كلمة راجلها ستايلي حاشاكم سمحولي والله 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 غير دوك نديرك شغلي الديسان تاع ياسر نحطو بجه ونديرك شغلي على جال كلمة قلتيها على مولا بيتي على سيدك مصلي تاقي مؤمن يخاف ربي في الزوجه تاعو يخاف ربي في اولاده ان شاء الله ربي يزيد يفتح عليه ويصيب خدمه ويتهنى وانا نتهنى يا اللي قلتو درتو <applause> راجل يخرجوا من الخدمه كي كان يحوس على وليده من تما زادش خدم جاي انت تقولي لي هكاك الحمد لله بريكولار الحمد لله ودارنا مازالها ترنيت برج كيفانا دارنا ما طلعوش فيلا بابا من من البرد مسكينه ومريض مازالو دوكا مريض والناس كاع على بالها روحي لا سيتي فايزي سقسي على ميلودي الخضر سقسي على ولادو احنا ما نبيعوش الحمنا ها هو حنا ها الحمد لله يا ربي الناس تعرف الناس ودق نحط الكونت ديالك والجيش اللي راه قدامي تشوفي واش باش تعلمي تربي صحا عيدكم خياتي سمحولي حرحرتني برك